ماريا هالمرة حبيت تلعبنا لعبة، ما بعرف يمكن كان جاي عبالها تتسلى فينا شوي. قررت إنه أنا آخذ دور الشاب وشارلي ياخذ دور البنت. okay. أول شيء أنت يا حلوة، إذا تضايقتي من ال partner تبعك بتحبي إنه يكون بعيد عنك ولا to get attention، يعني يعطيكي يجي لعندك شو بكي؟ Do you like يعني to take your space or بحب يحس فيي اذا عبالي انه يكون هلا حدي like physically حدي ولا يكون عاطيني ال space، بحب يحس فيي. okay. انت بتحب بعد شوي عنك تترك لك شوي كم دقيقة لحالك ولا برو العب مع اصحابك PlayStation تحل عن طيزك يا خيي ترضى لحالك؟ حضر لك شي movie بينك وبين حالك. لا بس انا كشاب لو كنت شاب يمكن اذا بحب اخذ شوية space، بس بحب اعرف انه كمان نفس الشيء، بحب اعرف انه هي حاسه فيني. يعني بحب اعرف انه هي مش انه تاركتني على جنب ومش حاسه فيني، ان شاء الله اعطيتني my space، بس بعرف انه هي زعلانة مثلي او حاسه باللي انا حاسته. I would love انه عرفتي. طيب ليه بتعتقدي انه الشاب ممكن يخون؟ وانت بدك تقول لنا انه ليه بتعتقد ممكن البنت تخون؟ okay بلشي. تبلش انا. بعتقد انه الشباب كبنت ما بيشبعوا الشباب، ولو شو ما عملتي لهم بضل بدهم اوقات يتطلعوا برا ويخيخنوا، بيخونوا، بيهددوا مش بيخونوا اكثر، و they take advantage عنا نحن البنات لانه ما بيطلع عليهم صيت بسرعة وما بيطلع عليهم اشاعات مثلنا، so اسهل لهم منا نحن. والله لازم يتقمص فيك بنت بتزبط على قد ايه. شفتي انا very good partner، بحس باثنين والله. يعني انت كشاب اذا خانتك صاحبتك ليش بتقول انه ممكن تكون خانتك؟ هلا اذا كشاب بسميها اسامي، انا بستحي اقولهم، بس بسميها اسم انه عرفتي الاسم؟ ايه ايه، انه منا بنت منيحة، ساقطة. شركة ساقطة. هي ساقطة بيقول الشاب، أو منا مربية، أو ما بعرف بالها بهالشغلة وبس لخانت، مني معبي لها عينها كفاية، شي هيك كشاب عم بحكي. ايه.